توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزقي فليس يفوتني، ولو كان في قاع البحار العوامق. سيأتي به الله العظيم بفضله، ولو لم يكن مني اللسان بناطقي. ففي أي شيء تذهب النفس حسرة، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق. وقد قسم الرحمن رزق الخلائق. إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا، فدعه ولا تكثر عليه تأسفا. إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا